Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toujours les statistiques. Il y a les statistiques, je vous quelques exemples, quelques exercices. Nous avons fait une maharat, les chefs les vidéos, les faits le cours. Il y a le premier exercice, le tableau suivant donne la répartition des élèves d'une classe. يعني تجزيء ديال كيعطيني les répartitions ديال التلاميذ des élèves d'une classe ديال واحد القسم selon les notes obtenues à un devoir. يعني على حساب كيفرق التلاميذ على حساب النقطة اللي تحصلوا عليها في واحد لو دوفوار، اللي تحصلوا عليها في واحد الامتحان. إذا هنا شنو عطيني؟ خاصك تكون عندك لا غومارك بالنسبة للطابلو. عطاني لا نوت ولا لي نوت sur 20, les notes sur 20, ou le nombre d'élèves. يعني la note 6 sur 20, شحال من élèves جاب 6 sur 20. Combien d'élèves ont obtenu 6 sur 20? 2 élèves. شحال من élèves جاب 8 على 20؟ 6. شحال من élèves جاب 10 على 20؟ 9. وهكذا. يعني خاصك تعرف تقرا الطابلو بعدا أول شيء. الطابلو كتمشي كتقرا كولون باغ كولون. هنا عندي لا نوت سور 20 وهنا عندي لو نومبر دي زيليف. يعني جوج جابوا 6 ديال التلاميذ جابوا 8 سور 20، 9 ديال التلاميذ جابوا 10 سور 20، 8 ديال التلاميذ جابوا 12 سور 20، 4 ديال التلاميذ جابوا 15 سور 20، 3 ديال التلاميذ هما اللي جابوا دي نوت اللي هما اكسلون اللي هي 18 سور 20. اذا هنا شنو نقدروا ناخذوا كمعلومات؟ ما كتبتش دي كيسيون، نجاوبوا على لي كيسيون اللي هما كيتحطوا بزاف. اذا شنو هي لا بوبولاسيون ديالي هنا؟ لا بوبولاسيون ايتوديي. شنو هما الناس اللي كندرس هنا؟ كندرس التلاميذ. اذا لا بوبولاسيون هما لي زيليف. لا بوبولاسيون شنو هادو؟ لي زيليف دون كلاس. ديما كاينه اون بوبولاسيون اللي كندرسوها. هذه لا بوبولاسيون. شنو هو لانديفيدو ستاتيستيك؟ شنو هو الفرد الاحصائي؟ شنو هو الوحده الاحصائيه؟ لانديفيدو ستاتيستيك هي الوحده الاحصائيه. الا كانت لا بوبولاسيون هما لي زيليف، لا بوبولاسيون كامله هما لي زيليف، شنو هي الوحده الاحصائيه؟ الوحده الاحصائيه هي ان سول اليف، ان اليف. اذا l'unité statistique الوحدة الإحصائية ولا l'individu statistique ولا كنقولوا عليه l'individu statistique. De la population, l'individu statistique est quoi? Est l'élève. Ou là, un élève. يعني الميديان كاع لي بارامتر اللي غادي نحسبوا، لي بارامتر دو بوزيسيون، لي بارامتر دو ديسبيرسيون، هذوك الميديان، لو مود هذوك لا موين، لي كارتيب، لا فاريونس، هذاك الشيء كل الوحده الاحصائيه، الوحده لونيتي. الوحده غادي تكون الاليف، حيت لا بوبولاسيون هي شنو؟ هما لي زيليف. غادي نلقى لا موين مثلا نلقى 10 ديال لي زيليف ولا 5 ديال لي زيليف، مي كنمشي كنحسب لي بارامتر دو بوزيسيون ولا ديسبيرسيون كنلقى الوحده، كنلقى عدد، ولكن شنو هي الوحده؟ لونيتي دو ميزور. ولا شنو هي؟ ما كنقولوش يونيتي دو ميزور. يونيتي دو ميزور كنديروها في لا جيومتري، في الهندسه. دابا هنا في الاحصاء كنقولوش l'unité de mesure، كنقولوا l'individu statistique، الوحده الاحصائيه. C'est un élève. شنو هو لو كاركتير étudié؟ سواء كنقولوا لو كاركتير، سواء كنقولوا لو propriété. Le caractère statistique ou le propriété statistique étudié. المدروس شنو هي لو كاركتير étudié؟ شنو هي الحاجه اللي درسنا هنا؟ درسنا لا نوت دون ان دوفوار. يعني شفنا شاك ايتيديون شنو مشينا شفنا ليه، شاك اليف شنو مشينا شفنا ليه، لون الشعر، لون عينيه، الطول ديالو، شحال عنده من خوه، شحال عنده من ختو،
شنو درسنا في التلميذ؟ درسنا في التلميذ لا نوت ديالو، لا نوت في واحد لو دوفوار. إذا لو كاركتير ولا لو بروبريتي ستاتستيك étudié c'est la note dans un devoir. شنو هو لو نومبر توتال، ليفيكتيف توتال؟ ممكن تلقى ليفيكتيف توتال ليفيكتيف توتال الا كانوا جوج تلاميذ جابوا 6 و6 ديال التلاميذ جابوا 8 على 20 و9 ديال التلاميذ جابوا 10 على 20، شحال هو لو نومبر توتال ديال التلاميذ اللي عندي؟ شحال هي البوبولاسيون ديالتي؟ شحال هو الطاي ديالها؟ لا طاي دو لا بوبولاسيون. كنقولوا لا طاي دو لا بوبولاسيون، ما معنى لا طاي؟ حيت خاصك تكون فاهم، كتطرحوا عليه بعض المرات شي اسئله كتبين بانك ما عندكش المصطلحات في الستاتستيك، يعني انت فاهم ولكن المصطلحات في الستاتستيك ما كتخليكش تجاوب على الاسئله. اذا لا بوبولاسيون خاصك تكمل شويه عاوتاني من العقل. لا بوبولاسيون كاينه اون طاي عندها، بمعنى لا طاي ديالها هو ليفيكتيف توتال ديالها. شحال لا طاي ديالها؟ خديت 20 تلميذ، خديت 50 تلميذ، خديت 50 بيرسون مثلا في واحد البلاصه غادي ندير على شي ايتود ستاتستيك ديالي، خديت شي زريبه، خديت 100 بقره، غادي نشوف شحال كتعطيني ديال الحليب. اذا شكون هما لا بوبولاسيون ديال نتوما البقر، لانديفيدو ستاتستيك هي بقره وحده، شنو هو لو كاركتير ستاتستيك ديالي هو الكميه الحليب دوني. اذا خاصك تكون عاوتاني تكون خفيف تبان لك البوبولاسيون ستاتستيك بزاف ولا طاي ديالها، يعني ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال عندي هو 2 زائد 6 زائد 9 6 9 15 زائد 2 17 زائد 8 ولا زائد 3 هي 20 و 8 و 4 12، اذا 32 élèves جو بونس. اذا لا طاي سي 32. كنرمزوا لها اغلبيه بغونتان. غونتان سي 32 l'unité ou l'individu statistique élève. 32 élèves. نعاود الحساب باش ما نمشيوش غلطين. 8 و 4 12 زيد على 3 15 زيد على 9 24 32. فوالا 32 élèves. C'est le nombre total d'élèves. فوالا شنو ممكن عاوتاني نمشيو نهضروا عليه؟ شنو نقدروا نهضروا هذه شنو لا لين الثانيه؟ هذه لا ديستريبيسيون دي زيفيكتيف. حيت هذا شنو هو ان اي. هذا هو ان اي ديالي. هذا هو ان اي وهادو هما لي موداليتي. اذا كانت هذه ان اي لي زيفيكتيف بارسيال، هذا غادي يكون شنو؟ غتكون اكس اي. لي موداليتي لي فالور اللي خدا الكاركتير ستاتستيك ديالي. شنو الكاركتير ستاتستيك ديالي؟ هو لا نوت. لا نوت شنو هما لي فالور اللي خداو؟ خدات 6 على 20 ولا 8 على 20 ولا 10 على 20. هذا لو كاركتير ستاتستيك سي لا نوت دون لو ديفوار. و لي فالور اكس اي اللي خدا لو كاركتير هما 6 8 10 12 15 18. دابا شاك هادو كيتسموا لي موداليتي ولا لي فالور دو ما فاريابل ستاتستيك ولا دو مون كاركتير ستاتستيك. وهاد 2 6 9 كيتسموا لي زيفيكتيف بارسيال. ليفيكتيف بارسيال ديال 10 سي 9، ليفيكتيف بارسيال ديال 15 سي 4 وهكذا. اذا هادو كيتسموا لي زيفيكتيف بارسيال. وهاد لا لين الثانيه هادو كيتسموا لي موداليتي وهادو كيتسموا لي زيفيكتيف بارسيال. ولا ممكن نقول لا ديستريبيسيون سي اون ديستريبيسيون بحال كنوزع ديستريبيسيون دي زيفيكتيف بارسيال صافي. هادو كيتسموا هادي كتسمى لا ديستريبيسيون دي زيفيكتيف بارسيال. خاصك تاخذ المصطلحات راه مهمين. اذا سي لا ديستريبيسيون دي زيفيكتيف بارسيال. دابا انا بغيت ندير لا ديستريبيسيون دي باغ اكزومبل دي فريكونس بحال كيقول لك بطريقه اخرى حسب لي فريكونس، دير لي لا لين ديال لي فريكونس. كل موداليتي شحال عندها الفريكونس، كل موداليتي شحال عندها ديال الفريكونس، كل موداليتي كتب لي الفريكونس ديالها. هادي سي اون ديستريبيسيون دي فريكونس. اذا نديرو لا ديستريبيسيون دي فريكونس. اذا شنو هي لا ديستريبيسيون دي فريكونس؟ اذا فيت في هنا ندير اكس اي سي لا نوت. هنا nombre d'élèves, c'est le nombre d'élèves, c'est NI. Oui, هنا نديرو fréquence FI. إذا شحال عندي؟ عندي 6. إذا 6 8 10 12 15
18. إذا 2 6 9 8 4 3. إذا شنو هو الفريكونس؟ الفريكونس كنعرفوه سي ليفيكتيف. C'est l'effectif fréquence. C'est l'effectif partiel sur l'effectif total. يلا شنو نديرو؟ 2 مقسومة على 32 نحسبوها. 2 مقسومة على 32 شحال كتساوي؟ وهكذا. كنحسبو كل حاجة ديالها. إذا 2 على 32. إذا 2 مقسومة على 32 هي 0.0 6 جوج 5. كذلك 6 مقسومة على 32 وهكذا 0.1 8 5 7 5. 9 مقسومة على 32 هي 0.2 8 1 جوج 5. 8 هاد المرة مقسوم على 32. ديما كنقسمو على ليفيكتيف توتال 25. إذا دابا 4 مقسومة على 32. كالكول شتي كتلاحظو الكالكول كاين بزاف 125. ديرنييرمون 3 مقسومة على 32 سي 0.0 9 375. Voilà. C'est la distribution des fréquences. La fréquence ديال 10 c'est 0,2 كذا 0.0 جوج 8 1 جوج 5. الفريكونس ديال 15 c'est 0.125. ديما الفريكونس محصورة بين 0 و 1. نهضروا هاد المرة على لا ديستريبيسيون ديال البورسونتاج. دابا نمشيو نحسبوا لا ديستريبيسيون ديال البورسونتاج. شنو كنمشيو كنديرو؟ البورسونتاج شنو كيساوي؟ الفريكونس مضروبة في 100 c'est le pourcentage. فريكونس مضروبة في 100. إذا هادي 6.25 هادي 18.75 هادي 28.125 هادي 25 وي هنا 12.5 هنا 9.375% ديما في المية دائما بورسونتاج. عندي 25% ديال البوبولاسيون 25% ديال البوبولاسيون شحال جابت 12 على 20 با مال. 18.75% جابت 8 sur 20 جابت في لا نوت جابت 8 sur 20 وهكذا. اوكي اذا البورسونتاج كيعطيني شحال في المية من البوبولاسيون ديالي جابت لا موداليتي الفلانيه جابت لا نوت الفلانيه حيت الموداليتي سي لا نوت. اوكي دونك فوالا سي البورسونتاج. إذا نقدروا نهضروا مثلا على الكومولي. ديما الكومولي كيكون كرواسونت. اوكي الكومول ديال سواء نهضروا على ليفيكتيف كومولي ولا الفريكونس كومولي ولا البورسونتاج كومولي. إلا بغينا نهضروا على ليفيكتيف كومولي نزيدو هنا واحد لانين ديال ليفيكتيف. هنا l'effectif cumulé. C'est un effectif. E qui veut dire E. Cumulé. Accumulation de l'effectif. Ou qu'il y a de l'effectif cumulé. Croissante, qui Z. Puisque ça cumule. Même ça cumule. Qui تزاد شي على شي. Ok. إذا l'effectif. هادشي علاش كنرمزو ليه أغلبية كنرمزو ليه بهاد الطريقة هادي. Effectif cumulé. حيت cumulé كتبدا بالسي. Croissante. Effectif cumulé croissante. علاش croissante حيت croissante كيتزاد. إذا كيفاش كنديرو l'effectif cumulé croissante هاي l'effectif cumulé هذا هو l'effectif. إذا نديرو l'accumulation des effectifs. إذا 2 plus 6 c'est 8. Ce qui est croissante. 8 plus 9 c'est 17. 17 plus 8 c'est 25. 25 plus 4 c'est 29. 29 plus 3, c'est 32. 32 est le nombre total. Le nombre total des élèves. Ça, c'est l'effectif cumulé croissante. Okay. Croissante, je vais dire qu'il زاد بطبيعة الحال. إذا باش كيصلح لي l'effectif cumulé؟ كيصلح لي نعرف شحال عندي في لاكومولاسيون ديال لي زيليف. شحال عندي من élève نقدر نطرح عليك السؤال بهذه الطريقة هذه. ولا ما عرفتيش تجاوب
عارف بانك راك ما فاهمش الافكتيف كيمولي اكوا سير وما فاهمش غير عارف يتحسب صافي. واللي كيعرف غير يحسب راه ما فاهم حتى لعبه. هادي ديروها في بالكم، اللي كيعرف غير يحسب البقال راه كيعرف يحسب الخضار وقت عنده يحسب لك صافي. خاصك تفهم اكوا سير هادشي. اذا هنا شنو اكوا سير هاد الافكتيف كيمولي؟ تقول لي راه 17 جايبين اون موان جايبين اون بلوس 10 sur 20. بمعنى اون بلوس يعني ما فايتينش 10 صافي. 17 ديال لي زيليف جايبين قل من 10 او تساوي 10، جايبين اصغر او يساوي من 10. انفورماسيون تري امبورطونت هادي. شوف كي عرفت شحال من واحد جايب لا موين وشحال من واحد ما جايبش لا موين. مثلا كمثال هذا حيت 10 هي لا موين، حنا عندنا 10 على 20 10 sur 20 هي لا موين ديالنا. هي التلميذ كنقول جايب راسي جايب لا نوت ديال جايب لا موين واقف على لا موين. انا لقيت انا 10، اذا عندي 17 ديال التلاميذ جايبين قل من 10 او تساوي 10، اصغر او تساوي 10. لا نوت ديالهم راه اصغر او تساوي 10. وي 17 جايبين قل من 10. شوف ليفيكتيف كومولي كرواسون كيعطيني بزاف ديال المعلومات. اذا 17 ديال التلاميذ جايبين قل من 10، 9 من هاد 17 جايبين 10، و6 من هاد 17 جايبين 8، وجوج من هاد 17 جايبين 6. حنا اون جينيرال 17 اللي جايبين قل من 10. 25 واحد اللي جايبين قل من 12، 29 اللي جايبين قل من 15، اقل من 15 على 20. اوكي نشوفوا شحال من واحد جايب قل من 8 ديال لي زيليف جايبين قل من 8 sur 20. اوكي وهكذا صافي متفقين. ليفيكتيف كومولي كيصلح لي لهاد القضيه هذيك، وكيصلح لي نحسب به لي بارامتر دو بوزيسيون، المود لا موين لا ميديان لو مود. اوكي ممكن نحسب به هاد القضيه هذه. اذا سي ليفيكتيف كومولي صافي، سي ليفيكتيف كومولي. نقدروا نديروا كذلك كما تعلمنا نديروا ليفيكتيف كومولي، ممكن نزيد فريكونس. هذه كتسمى لا ديستريبيسيون دي زيفيكتيف كومولي كرواسون. هذه كتسمى لا ديستريبيسيون دي بورسونتاج. يقدر يقول لك في السؤال ديتيرميني لا ديستريبيسيون دي بورسونتاج. ما تبقاش غير تشوف بعينيك، هادشي اللي خاصك دير. صاوب كل وحده ديال البورسونتاج ديالها وكتبها سو فورم ديال لين. هذه لا ديستريبيسيون دي فريكونس، هذه لا ديستريبيسيون دي زيفيكتيف بارسيال. دابا غادي ندير ليفيكتيف كومولي. ليفيكتيف كومولي. إذا ليفيكتيف كومولي نفس الشيء، ماشي ليفيكتيف تاع فريكونس كومولي. درنا ليفيكتيف كومولي هو دابا الفريكونس كومولي. ماشي الفريكونس هاد المره، الفريكونس كومولي ماشي الفريكونس. اذا الصفر نكتب هذه نكتبها هنا 0.0625 0.0625 هذه نكتبها هنا، وهذه نزيد على هذه نكتبها هنا. كاين شويه ديال الحساب عاوتاني ما عندنا ما نديرو. اذا 0.0625 زيد على 0.1875 هي 0.25. 0.25 دابا نزيد على هادي زائد 0.28 واحد 25 هي 0.53 125 زيد على 0.25 هي 0.7 101 25 زيد على 0.125 زيد على هادي هي 0.9 دابا نزيد هادي على هادي، خاصها تعطيني واحد بطبيعة الحال، خاصها تعطيني واحد 0.09375 واحد لاصق. ضروري ما تعطيني واحد. فريكونس كومولي ديما كيسالي بواحد. ليفيكتيف كومولي كرواسونت ديما كيسالي بلو نومبر توتال ولا ليفيكتيف توتال.
إذا c'est la fréquence cumulée. OK. À quoi sert تا هو نفس الشيء، تا هو كيقول لي 0.53 نقول ناخذ انا نشوف الارقام والفاصله 0.53 فريكونس 0.53 اللي عندهم قل من 10 قل او تساوي 10 اللي عندهم لا نوت قل من 10. اوكي. وهكذا كذلك 0.9 صفر يعني 0.9 هي لا فريكونس ديال التلاميذ، هي لا فريكونس هاد 0.9 هي لا فريكونس ديال التلاميذ كي ont une note inférieure ou égale 15. وهكذا. إذا خاصك تعرف دير des interprétations. إذا ce sont les fréquences cumulées. شنو نمشيو نهضروا هاد المرة كيما درنا fréquence cumulée l'effectif cumulé نقدروا نديرو pourcentage cumulé. La dernière chose نزيدوها إذا pourcentage cumulé. Pourcentage cumulé. إذا pourcentage cumulé فين هو pourcentage؟ واحد. إذا 0.25 تبان. 0.25 نزيد على 8.75 86 هي 24 25 هذه. 25 نزيد على هذه 28 هي هذه نورمالمون هي الفريكونس كومولي. شي البورسونتاج كومولي راه هو الفريكونس كومولي ولكن ضربو في 100. إذا تعطيني 53 وسلام 125 هذه ملاحظة. كذلك هنا هذه غادي تعطيني 78 هذا 125 ودي 90 فاصلة 6 جوج 5 وهذه غادي تعطيني بويسكو بورسونتاج كومولي غادي تسالي 100% باش يسالي 100% هذا هو البورسونتاج كومولي. ديما البورسونتاج كومولي كيسالي 100%. لاكومولاسيون ديال البورسونتاج شي البورسونتاج كومولي سوا دير هذيك القضيه ديال هذه تكتبها هنا تبقى تحسب بحال لما كانش عندك هاد لي دو لين ما كانش عندك هاد لا لين. إلا كانت عندك الفريكونس كومولي راه البورسونتاج كومولي هو شنو؟ هو الفريكونس كومولي ضربو في 100 حيت البورسونتاج ديما هو الفريكونس ضربو في 100. إلا بغيتي البورسونتاج عادي راه هو الفريكونس العادي ضربو في 100. ولا بغيتي البورسونتاج كومولي راه هو الفريكونس كومولي ضربو في 100. كمثال ممكن دير هاد لا رولاسيون ولا تحط البورسونتاج مثلا بغيتي البورسونتاج كومولي تحط هذاك البورسونتاج اللي لقيتيه هنا وتبقى دير هذيك القضيه جمع هادي مع هادي جمع هادي مع هادي حطها هنا جمع هادي مع هادي حطها هنا وهكذا جمع هادي مع هادي بحال ديك اللعبه اللي كنديرو دائما. اذا هذا سي لو بورسونتاج كومولي. اذا فوالا اذا حنا تعلمنا كيفاش اعاده هادشي راه اعاده حيت كيتصرفوا عليه بعض المرات شي اسئله كي شحال اكبر سير بورسونتاج كومولي اكبر سير. اذا هنا كذلك نفس الشيء 53% 53.125% عندهم شحال ديال لي زيليف شحال عندهم قل من 10 او تساوي 10. 78% عندهم قل من 12 في المعدل 12 sur 20 وهكذا. اوكي. إذا نهضروا هذه المرة على هذا نهضروا على لو مود. شنو هو لو مود؟ فيت في باش نسالي ندوز لحاجة أخرى. إذا شنو هو لو مود؟ لو مود هي لا موداليتي اللي عندها أكبر إفكتيف بارسيال. كاين جوج 6 9 8 4 3 إذا 9 بويسكو غادي يكون عندها أكبر إفكتيف راه غادي يكون عندها أكبر فريكونس وغادي يكون عندها أكبر بورسونتاج بطبيعة الحال. 9 هو أكبر إفكتيف. شكون هو أكبر فريكونس؟ راه هو 0.2 هو ديالها نيت. أكبر بورسونتاج هو ديالها نيت 28. كاين شي حاجة فيها أكثر من 28 6 18 25 12 9 28. شنو هو المود؟ لو مود هي الموداليتي كي a la plus grande effectif ولا فريكونس ولا بورسونتاج. حيت إلا كان l'effectif كبير الفريكونس غادي يكون كبير حيت الفريكونس هو l'effectif نيت بارسيال sur الفريكونس توتال sur l'effectif توتال. حيت الفريكونس سيكري en fonction des effectifs. إذا أنت خاصك تكمل من عقلك ديما كمل من عقلك. شنو هي لو مود؟ هو اللي عنده l'effectif كبير. إلا كان عندها l'effectif كبير أكبر l'effectif هي اللي غادي يكون عندها أكبر بورسونتاج هي اللي غادي يكون عندها أكبر فريكونس. إذا شكون هو اللي عنده هنا l'effectif بارسيال كبير هو 9. إذا الموداليتي هي شحال؟ هي 10. 10 هي لو مود سي 10 élèves.
10 élèves. C'est écrit en fonction des élèves. C'est écrit en fonction de l'unité. Mais l'unité de mesure, c'est l'individu statistique. C'est l'individu statistique. Élève. Le monde. Voilà la médiane ou la moyenne. La moyenne, كنا كنعرفوا نحسبوها بهذيك الطريقه ديال اكس بار. شنو هي لا موين اكس بار باش كنرمزوا لها؟ هي سيغما ديال اكس اي ام اي سور لو نومبر توتال. هدف هذا زائد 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 هدف هذا، الكل مقسوم على لو نومبر توتال اللي هو 32 تلميذ. كنا كنعرفوا نحسبوا لا موين. ما كنتيش كتعرف تحسب لا موين، رجع لي فيديو اللي فاتوا. لا ميديان. لا ميديان شنو هي لا ميديان؟ لا ميديان هي اللي كتقسم. لا ميديان هي اللي عندها، باش نختصر عليكم شي شويه مابقاش نكثر الهضره. لا ميديان هي اللي كتقسم لا بوبولاسيون اون دو بارتي ايغال. كتقسم لا بوبولاسيون اون دو بارتي. مثلا عندي هذا، مثلا عندي ليفيكتيف توتال هو 32. شنو هو اون دو بارتي؟ يعني 16 من هنا و16 من هنا، 16 و16 هي 32 تلميذ. اوكي، تخيل التلاميذ ديالك مستفين 32 تلميذ، ولكن مستفين دون فاسون كرواسونت. يلا دون فاسون كرواسونت. انا كنقول عليها كرواسونت، يعني انت لو نومبر دي زيليف بمعنى كرواسونت تزايدي. شحال عندي من الف جايب هذا، جايب 6. شحال من الف جايب 6. جوج ديال لي زيليف نديرو لهم بحال هكا، ها هي 6 اما جوج ديال لي زيليف جايبين 6. شحال من الف جايب 8. 6 ديال التلاميذ. اذا 8 هما 6 ديال التلاميذ. كذلك شحال من الف جايب 10 9. اذا 9، اذا نديرو هنا 10 5 هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ديال لي زيليف جايبين شحال؟ جايبين 10 كلهم جايبين 10. شحال من واحد جايب 12؟ 8 اللي جايبين 12. اذا 12 كذلك. فوالا هما 8 ديال لي زيليف اللي جايبين 12. شحال من الف جايب 15؟ 4. اذا 15. شحال من الف جايب 18؟ 3. هوغوزمون عندنا داكشي قليل بعدا. 32 كان ممكن. تخيل كون كان عندك 1000 تلميذ مؤسسه كامله باغي دير هاد العمليه الاحصائيه، راه بزاف تستف لي نوط هكا بالطريقه هادي. ما معنى البوبولاسيون؟ شوف التلاميذ هنا استفتهم دون فاسون كرواسونت. التلميذ الاول جايب 6، اللي موراه جايب 6 8 التلميذ اللي موراه 8. هادو التلاميذ ديالي، هادي لي نوت ديال التلاميذ استفتهم دون فاسون كرواسونت. دابا نقسم البوبولاسيون على جوج. شكون هي لا فالور من هاد لي فالور اللي جايه في الوسط؟ ما معنى جايه في الوسط؟ 50% ديال البوبولاسيون قل و50% ديال البوبولاسيون جايبين اكثر منها. اذا عندي 32 تلميذ لا قسمتي على جوج، ما كايناش شي فالور في الوسط. شي مثلا الا كانت عندك 7 ديال لي نومبر، مثلا 8 9 5. مثلا انا غير مثال نعطيهم مستفين 5 نرتبهم يعني. اذا 5 7 9 11 14 17 19. شحال من تلميذ هنا؟ هذا مثال اخر. 1 2 3 4 5 6 7 ديال التلاميذ. شكون هي لا فالور اللي جات في الوسط؟ ها واحد ها جوج ها ثلاثة. شكون هي اللي جات في الوسط؟ هي هادي اللي جات في الوسط. هاد لا فالور اش كتقول لك؟ هاد لا فالور هادي هي لا ميديان. ديال شحال من تلميذ كاين؟ 7 ديال التلاميذ. شحال هو النص ديالها؟ 7 مقسوم على جوج هي 3.5. ما عطانيش عدد مقاد، حيت عدد فردي مقسوم على جوج هي 3.5. اذا ما عطانيش عدد مقاد.
اذا 3.5 كيفاش غادي ندير؟ ناخذ لا تخوازيام فالور، حيت بيسكو 3.5 ما كايناش، 3.5 ما كايناش. لا فالور النمره ديالها هي 3.5. هذه لا فالور النيميرو ديالها 1، هذه لا فالور النمره 2، هذه لا فالور النمره 3 4 5 6 7، حيت عندي 7 ديال التلاميذ. اوكي، حيت عندي 7 ديال التلاميذ. الا درتي 7 مقسوم على 2 شحال غتعطيك؟ غتعطيك 3.5. واش ممكن تقول 3.5 ديال التلاميذ 3.5 ديال التلاميذ من هنا؟ ما يمكنش تقول 3.5 ديال التلاميذ. اذا شنو هي لا فالور اللي غادي نمشي ناخذ؟ شنو هي لا فالور اللي غادي نمشي ناخذ لا فالور الوسطى. ما نبقاش نكثر عليكم، ما نكثروش. اهم شيء خذ لا فالور اللي جات في الوسط. اهم شيء خذ لا فالور اللي جات في الوسط، اللي هي اللي عندها 50% قل منها 50% اللي اكثر منها. صافي. اذا مثلا هنا شنو عندي؟ عندي 5 7 9 هما 3 من هنا، 14 17 9 هما 3 من هنا. سي بيان. اذا شكون هي اللي جات في الوسط؟ هي 11. هذه هي لا ميديان. لا ميديان شنو كتقول؟ لا ميديان كتقول لك 50% ديال البوبولاسيون راهما قل مني، عندهم اون موداليتي قل مني، و50% ديال لي زيليف ديال لا بوبولاسيون، لي زيليف عندهم اكثر مني. فوالا هادشي اللي كاين. هادو حيت عندي 7 ديال لي نوت، 7 ديال لي زيليف. إلا كانوا عندي عدد زوجي 6، مثلا واحد جايب 5، واحد جايب 7، واحد جايب 8، واحد جايب 12، واحد جايب 15، واحد جايب 17. شو هذا عدد زوجي؟ شكون هو العدد اللي جا الوسط؟ شكون هي القيمة اللي جات الوسط؟ شنو هي القيمة اللي جات الوسط؟ ما كايناش. هات 1 2 3 1 2 3 جات هنا، القيمة جات هنا. شوف القيمة فين جات ما بين 8 و 12. ما جاتش هاد السهم ما جاش كيشير لشي قيمه باغمي هاد القيم اللي كاينين متواجدين ديجا. ما كايناش هنا، ما كايناش في الوسط. شنو غنمشي ندير؟ شنو كندير؟ كنجمع هادي اللي قبل زائد هادي اللي موراها وكنقسم على 2. اذا الميديان هي 8 زائد 12 مقسومه على 2. 8 زائد 12 هي شحال؟ هي 20. 20 مقسوم على 2 هي 10. اذا كتساوي 10. 10 هي لا ميديان. صافي متفقين؟ هذه كتسمى لا ميديان. شوف 10 هي اللي جات في الوسط. ممكن دابا نقول جمله، ممكن نقول واحد الجمله. 3 د الناس جابوا قل من 10، ها 8 7 5 جابوا قل من 10، و3 د الناس جابوا اكثر من 10. واش 10 ماشي هي اللي جات في الوسط؟ 50%. شحال هو 50% من البوبولاسيون؟ شحال من واحد كاينين 6. شحال هي 50% ديال البوبولاسيون؟ هما 3 د الاشخاص، هما 3 ديال لي زيليف. 50% ديال البوبولاسيون جابوا قل من 10. شكون هما؟ هما الناس اللي جابوا 5، و50% ديال البوبولاسيون هما اللي جابوا اكثر من 10. اذا واش هاد 10 واش جات في الوسط فريمون ولا ما جاتش في الوسط؟ وي جات في الوسط. اوكي. الا كان عندي عدد زوجي ديال القيم ليفيكتيف توتال، الا كان عندي عدد زوجي ديما ما كتكونش القيمه تقد ما تكونش قيمه من القيم. علاش تقد؟ علاش قلت لك تقد؟ ديما خاصك لا بريسيزيون. علاش قلت لك تقد؟ نعطيك مثال. شوف دابا فين 10، هاد 10 لا ميديان واش سي اون فالور بارمي لي فالور كي اكزيست اللي واخدها العينه الاحصائيه ديالي 5 7 8. واش هاد 10 جايب شي واحد هنا 10؟ ما جايبش هنا شي واحد 10. نقدر نعطيك مثلا، نعطيك بحال هكا. واحد الاولاني جايب 5، واحد الثاني جايب 7، الثالث جايب 8، اللي موراه 8، اللي موراها 10، اللي موراها 15. هادو هما لي فالور. تا هما 6. فين هي؟ جات هنا في الوسط. شنو نمشيو نديرو؟ نفس الشيء. 8 زائد 8. 8 زائد 8 هي شحال؟ هي 16. قسمنا على 2 هي 8 نيت. اذا لا ميديان هي 8 زائد 8 مقسومه على 2 اللي كتساوي شحال؟ 8 نيت. ها هي 8 لا ميديان راه سي اون فالور بارمي لي فالور. غايب فالور. علاش؟ شنو السبب اللي خلاها سي اون فالور بارمي لي فالور اللي كاينين؟ حيت هادي وهادي متساويين. هاد لا فالور اللي من هنا، هادي من هنا وهادي اللي من هنا متساويين. عندك يسحب لك كاين اللي عنده التفكير هكا داير. كاين اللي غادي يشوف لا ميديان هي 8 يسحب راسو راه خدا هادي ولا خدا هادي. لا، ما خداش هادي وما خداش هادي، راه خدا هادي زائد هادي مقسومه على 2 وبالتالي طاح في 8 نيت. صافي. خاصك تكون فاهم لا لوجيك. دابا المشكل هو ان التلميذ ما كيفهمش لا لوجيك، ما كتكونوش فاهمين لا لوجيك، ما فاهمينش المنطق.
المنطق اللي خدامين به اللي كتحفظ، ما خاصكش تحفظ، خاصك تفهم. اذا هنا شحال عندي من تلميذ؟ عندي 32 تلميذ. وي 32 كنا كاتبين الافيكتيف توتال سي 32. 32 عدد زوجي. 32 الا قسمتي على 16 من هنا و 16 من هنا، شكون اللي جا في الوسط؟ يعني ما غاديش ناخذوا، ما كايناش 16 من هنا، ناخذوا القيمه رقم اللي قبل منها. شنو ناخذوا؟ القيمه اللي قبل منها شكون هي؟ ناخذوا 16. وي ناخذوا ماشي القيمه اللي قبل منها، ناخذوا القيمه رقم 16 ونزيدوا على القيمه رقم 17. قبيله باش كانوا عندي 6 ديال القيم، شنو خديت؟ القيمه رقم 3 مثلا 5 7 8 10 13 17. شنو هي لا ميديان هنا؟ هما عدد زوجي. اش كنمشيو كنديرو؟ هما 3 من هنا، هما 3 من هنا، جات هنا هادي. كناخذوا القيمه حيت هي شحال؟ هي 6. 6 الا قسمتيها على جوج ليفيكتيف توتال الا قسمتي على جوج هي شحال؟ هي 3. عندك تولي لا ميديان هي 3. لا ميديان ماشي هي 3. شنو تمشي دير؟ تاخذ لا فالور رقم 3 1 2 3 هادي، وتزيد عليها لا فالور اللي موراها رقم 4 وتقسم على جوج غتعطيك لا ميديان. صافي تعطيك لا ميديان. دابا انا شحال عندي؟ شحال هو ان هو 32. ندير ان مقسوم على جوج هي 32 مقسوم على جوج اللي كتساوي شحال؟ 32 مقسوم على جوج هي 16. نمشي ناخذ لا فالور رقم 16. شوف 16 فالور 16 فالور زيد عليها 17 فالور وقسمها على جوج. هذه هي لا ميديان، هذه اللي غادي تكون كتساوي لا ميديان. صافي هذه باش لقيت 16 بالطريقه هذه. يلا 16 فالور 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 بلاتي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هذه هي 16 فالور. ها 16 فالور هي هذه 16 فالور 16 موداليتي سميها كيما بغيتي. زيد عليها 17 فالور، زيد عليها هذه 17 هذه هي 17 فالور. شوف كيف متشابهين 10 10 10 زائد 10 هي 20 مقسم على جوج اللي هي 10 نيت، اذا كتساوي 10. هذه هي لا ميديان، سي لا ميديان. اوكي سي لا ميديان 10 ديال لي زيليف ديال واحد الاحصائيه. اوكي لاحظتوا كيفاش درنا؟ طحنا في هذيك القضيه ديال لي دو فالور سكسيسيف اللي متابعين لقيناهم متساويين 10 10 بجوج، وبالتالي الا قسمتي على جوج الا جمعتي وقسمتي على جوج غطيح فيها هي النيت. صافي متفقين؟ اذا فوالا سي لا ميديان. كاينه هذه الطريقه اللي هي تحليليه الا كان ما كتخدمش الا كان عندك بزاف ديال لي فالور، يمكنلكش تستف البوبيلاسيون ديالك كامله. الا كنتي خدام على 1000 تلميذ راه ما يمكنلكش تستف 1000 تلميذ. ممكن دير 1000 مقسوم على جوج هي شحال؟ هي 500. تاخذ 500 لا فالور رقم 500 وتزيد لا فالور رقم 501 وتقسم على جوج. ممكن. اوكي كاينه طريقه احسن، هو انك شنو كتمشي كدير؟ شنو هي لا ميديان؟ قلنا لا ميديان هي اللي كتقسم بوبيلاسيون اون دو. صافي نمشي نشوف لا ميديان. ما معنى بوبيلاسيون اون دو؟ سوا ليفيكتيف توتال ليفيكتيف كومولي، سوا ليفيكتيف كومولي تاخذ النص ديال البوبيلاسيون. ليفيكتيف كومولي شحال هي؟ 32. اذا نمشي نقلب على 32 مقسم على جوج هي شحال؟ هي 16. 32 هو ليفيكتيف توتال، الا قسمتي على جوج هي 16. مشيت تقلب على 16 في ليفيكتيف كومولي فين هي 16. الا ما لقيتيش 16 خذ العدد اللي موراه بالضبط، ماشي العدد اللي موراه، العدد اللي كبر منه بالضبط، العدد اللي كبر منه. اذا جوج ما كايناش 16، كاينه 17 كبر من 16. ها الميديان هي هادي. شي السرعه باش لقيناها شنو كنمشيو كنديرو؟ كينفعني شكون؟ كينفعني ليفيكتيف كومولي. الا كان متواجد، الا كانت لانين ديالو متواجده ليفيكتيف كومولي، كنمشي كناخذ النص ديال البوبيلاسيون كنقلب عليه فين كاين هذاك العدد. النص مثلا عندي 32 تلميذ، النص ديالها هو 16، نمشي نقلب على 16. انا اغلبيه ما كنلقاوش هذاك 16، ما كنلقاوش هذاك النص بالضبط. خذ العدد اللي موراه بالضبط، العدد اللي كبر منه بالضبط.
اذا هو 17 هنا، اذا الموداليتي كوريسبوندونت معاه راه هي لا ميديان. الا ما كانش عندي الفيكتيف كوميولي كنخدم بالفريكونس كوميولي. الفريكونس كوميولي شنو هو النص؟ الفريكونس كوميولي الفريكونس كامل هو واحد، النص ديالو هو 0.5. سير قلب على 0.5. الا ما لقيتش 0.5 بالضبط خذ اللي كبر منه بالضبط. فريكونس كوميولي 0.06 0.2 هاي 0.5 زايده شويه ماشي مشكل، 0.5 زايده شويه يعني سي لا ميديان. الا ما كانش عندي فريكونس كوميولي نشوف البورسونتاج كوميولي. اذا البورسونتاج كوميولي كامل هو 100%، النص ديالو هو شحال؟ هو 50%. مشي نقلب على 50% بورسونتاج كوميولي 6.25 25 53 هاي 53 فايته 50 50%. حتى ما لقيتهاش بالضبط 50% شوف اللي فوق منها. شي بثلاثه بهم عطاوني، بثلاثه بهم ساعدوني، سوا ليفيكتيف كوميولي يساعدني نلقى الميديان، سوا الفريكونس كوميولي، سوا البورسونتاج كوميولي. صافي ثلاثه بهم كيساعدوني نلقى لا ميديان. شي السرعه باش لقينا نتوما ما تبقاوش ديروا هذيك بطبيعه الحال، انا غير شرحت لكم شنو معنيت لا ميديان. لا ميديان هي اللي كتقسم لك لا بوبولاسيون اون دو بارتي. فوالا درنا لا ميديان، فوالا لقينا هي 10. درنا لو مود لا موين لا ميديان، هادو هما لي 3 فالور ديال بروميير كارتيل. بروميير كارتيل اوكي نكتبو الفوق. بروميير كارتيل Q1 شحال كيساوي؟ Q3 شحال كيساوي؟ لو تروازيام كارتيل Q1 خاص شكون اللي كيساعدني فيه دائما؟ كيساعدني فيه سوا ليفيكتيف كوميولي، سوا الفريكونس كوميولي، سوا البورسونتاج كوميولي. ديما هادو اللي كيساعدوني. بروميير كارتيل خاصني ناخذ الربع Q1 الربع، انا كنأكد على الربع، يعني الربع ديال البوبولاسيون ديالي. شحال هي ان هنا؟ لا بغيت نمشي نخدم بالافيكتيف كوميولي ان هي 32 توتال. شحال هو الربع؟ يعني 25% منها، 25% يعني 25% من هذه هي هذه هي 25%، يعني ان 25% من الافيكتيف توتال. هي شحال؟ الافيكتيف توتال هو شحال؟ هو 32 25%، يعني 32 قسمها على 4 هي 8. هذا هو الربع. مشي نقلب في الافيكتيف كوميولي نقلب على 8. اذا هذا هو بروميير كارتيل، هذا هو Q1 والربع هو 8. الا ما كانش عندي الافيكتيف كوميولي نمشي نشوف الفريكونس. شنو هو الربع؟ الا كانت واحد شنو هو الربع؟ هو 0.25. مشي نقلب الفريكونس كوميولي على 0.25. ها هي 0.25 بالضبط. اذا هذا هو البروميير كارتيل. صافي لو بروميير كارتيل صافي. نمشي نشوف البورسونتاج كوميولي شنو الربع؟ هو 25. الا كانت 100% هي كلشي 25%. ها هي 25%. الا ما لقيتش بالضبط 25 شوف العدد اللي موراه بطبيعه الحال. 25% هي. اذا هذا هو البروميير. ثلاثه بهم عطوني الربع هو هذا هو البروميير كارتي. 8 ديال لي زيليف، ديما 8 ديال الوحدات. ديما البروميير كارتي التروازيام كارتي الميديان ديما كتلقاهم اليونيتي ديالهم هو لو كاركتير، هو هذا هو لا نوت بالنسبه لهذا المثال اللي عندي هنا. دابا اذا 8 تروازيام كارتيل 75%. الا كنت كنهضر على البورسونتاج، الا كنت كنهضر على ليفيكتيف كومولي ناخذ 75% ديال ليفيكتيف كومولي. هذا اذا 75% ديال ليفيكتيف كومولي. اذا 32 الا ضربتيها في 75 مقسوم على 100، 32 الا ضربتيها في 75 على 100 هي 24. قلب على 24 فين جات؟ ها ليفيكتيف كومولي ما كايناش 24. شكون اللي كاينه؟ كاينه 25. صافي هذه هي اللي 25. اذا هذا هو كي 3. هذا هو التروازيام كارتيل. الا ما كانش عندي الفيكتيف كومولي خذ فريكونس كومولي. فريكونس كومولي هي 0.75. الا كان واحد هو التوتال 0.75 و 3 4. اذا الفريكونس كومولي قلب على 0.75 ما كايناش، كاينه 0.78. صافي هي هذه. هذا لو تروازيام كارتي نفس الشيء. الا ما كانش عندي فريكونس كومولي بورسونتاج كومولي. البورسونتاج كومولي خاصني 75 فما اكثر. ما كايناش، كاينه 78. مزيان. ثلاثه بهم عطاوني هذا. اذا بالنسبه للميديان 50% ولا 0.5 ولا النص ديال البوبولاسيون اللي ان مقسم على جوج، يعني 50% مضروبه في ان. بالنسبه للبروميير كارتيل هو الربع سوا 25%،
او 0.25 الا كنا كنهضروا على الفريكونس كومولي، ولا ليفيكتيف توتال مقسومه على 4 ولا 25%. 25 مقسومه على 100 مضروبه في 1. اذا نقطع لا فيديو حنا كنكملوا. بالنسبه لهنا كما قلنا لا ميديان هي اللي شنو هي اللي فيها 50%. كنشوفوا 50% بالنسبه لو كنا كنهضروا على البورسونتاج كومولي. اذا 50% بحال اللي شفنا هنا. اذا كنقلبوا فين عندي 50% فما فوق. اذا لا ميديان بالنسبه للبروميير كارتي كنقلبوا على 25%. بالنسبه للكوتاوا 25% من البوبولاسيون بطبيعه الحال. الكوتاوا هي 75%. الا كنا كنهضروا على البورسونتاج كومولي. إذا لا ميديان هي اللي كوريسبوندون à quoi à 50% ديال لا بوبولاسيون. 55% فما فوق، والبروميير كارتي هو 25% فما فوق. لما كانش 25% كنشوفوا اللي فوق منها. والتروازيام كارتي هو 75%. هذه الا كانت كنا كنهضروا على البورسونتاج كومولي. الا كنا كنهضروا على الفريكونس كومولي كيف ما قلنا الفريكونس كومولي هو الفريكونس كومولي كاينه واحد. اذا نهضروا على بالنسبه لا ميديان 0.5 فما فوق. لو بروميير كارتي هو 0.25 كنقلب على 0.25 وي. وبالنسبه للتروازيام كارتي كنقلب على 0.75. فوالا هادشي اللي كاين. الا كنا كنهضروا على ليفيكتيف كومولي كروسون كنهضروا على الميديان، كنهضروا على نص البوبولاسيون. ليفيكتيف توتال كيختلف من اكزارسيس لاكزارسيس. بالنسبه للتمرين عندي 32، النص البوبولاسيون هو 16 كنقلب على 16 فما فوق. بروميير كارتي كنقلب على الربع البوبولاسيون. اذا 32 مقسوم على 4 هي 8. كنقلب على 8 فما فوق كاينه 8. اذا هذا هو البروميير كارتي. تروازيام كارتي كنقلب على البوبولاسيون مقسوم على 3/4 ديالها. 3 على 4 يعني 75%. 75 مقسوم على 100 مضروبه في ليفيكتيف توتال. اذا 75% بالنسبه لي هنا 32. 75% مضروبه في 32 هي 24. نقلب على 24 في ليفيكتيف كومولي. 24 كاينه 25. اذا لو تروازيام كارتيل. اذا حنا هضرنا على البروميير كارتيل، التروازيام كارتيل، الميديان سا ماتش. بالنسبه لا فاريونس نمسح شي شويه على السبوره. الا بغينا نهضروا على لا فاريونس اوكي نمسح شي شويه الفوق، نمسح على هادي. اذا لا فاريونس شنو هي لا فاريونس؟ ما نحسبوهاش اذا نهضروا عليها. l'écart moyen كنعرفوا شنو هو l'écart moyen. l'écart moyen هو كنمزوليه ب l'écart moyen par rapport à l'écart moyen absolu. اللي ما عرفش هادشي راه يرجع لي فيديو اللي فات دابا حنايا كنذكروا l'écart moyen par rapport à la valeur moyenne. par rapport à la valeur moyenne كنسميو e x bar ماشي x فلاش x bar. اذا e x bar شنو هي e x bar؟ هي سيغما ديال لي فالور ابسولو دو xi moins x bar مضروبه فاش بطبيعه الحال مضروبه في ان اي مقسومه على ليفيكتيف توتال. بالقاعده اللي ما عرفش كيفاش نتعاملوا مع هذه القاعده يرجع لي زيكزارسيس، يرجع لي بارتي اللي فاتوا صافي، يرجع لي بارتي اللي فاتوا. هذه البارتي 7 يرجع لبارتي 6 بارتي 5 بارتي يرجع لي فيديو اللي فاتوا. اللي بغى يفهم اللي ما بغاش يفهم ماشي مشكل. لا فاريونس قاعده كذلك هي سيغما ان اي هاد المره اكس اي موان اكس بار موان لا موين وسي بلان مقسومه على ليفيكتيف توتال. وبالنسبه ليكارتيب هو لا راسين ديال لا فاريونس. اوكي راسين ديال لا فاريونس. اذا ننساه ماشي شي حاجه دي فالور كنمشيو كنحسبوهم. هادو كيتسموا لي بارامتر دو ديسبيرسيون. اوكي اذا نمسح هنا بطبيعه الحال. هذا كيتسمى فاريابل. هذا فاريابل شنو هو لو تيب ديال هاد لا فاريابل؟ من الاول خاصني نقولها من البدايه. شنو لو تيب ديال هاد لا فاريابل؟ سي ان فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف. كنعبروا عليه بدي كونتيتي. لي موداليتي سي سون دي كونتيتي عباره عن اعداد ما فيهمش الفاصله، يعني ما كنعبروش عليهم بمجالات. اذا اعداد وبالتالي فاريابل كونتيتاتيف ديسكري صافي. اذا نمسحوا هذا شي شويه تنبقى عندنا غير هاد بالي. دابا ندير اشاره وحده اللي بقات عندي قبل ما ندوز ليكزارسيس 2. اشاره وحده نهضروا على الكوفيسيون، يعني وقتاش كتكون عندي هاد العينه الاحصائيه. واش
واش هاد العينه الاحصائيه واش هوموجين ماشي هوموجين، ولا مازال خاصني نخرج ندير دي دوني اخرين، نجمع دي دوني باش تكون عندي عينه احصائيه اللي هي هوموجين. اذا وقتاش كتكون هوموجين؟ وقتاش كتكون هوموجين؟ ما معنى هوموجين؟ زعما واش هاد القسم ديالي اللي هو العينه، واش هاد 32 اليف واش لي نوت ديالهم، واش هاد لو كاركتير ستاتيستيك اللي هو لي نوت واش سون هوموجين ولا ماشي هوموجين؟ واش زعما ما معنى هوموجين؟ واش متدكسين؟ واش هاد 6 اللي قلت لك قبيله 6 6 6 6 8 8 8 هاد لي نوت اللي جابوا هاد 32 اليف واش متدكسين autour de la moyenne ولا لا؟ واش زعما قريبين كلهم لا موين ولا سون ديسبيرسي، كاين اللي بعيد على لا موين بزاف والاخر واحد مثلا بعيد على لا موين زعما جايب قل من مثلا لا موين. شحال لقينا هنا ما حسبناش لا موين، مثلا تخيلوا لا موين هي 11، كاين شي وحدين جايبين جوج، جايبين شي حاجه قليله على لا موين، وشي وحدين جايبين كثير شي حاجه على لا موين. كنقولوا بان لي فالور ما متدكسينش كدا لا موين. وقتاش يكون عندي هوموجين لا هاد لو كاركتير ستاتيستيك ديالي؟ وقتاش يكون عندي هاد العينه الاحصائيه ككل وقتاش تكون هوموجين؟ الا كانوا عندي لي فالور كاملين، هاد لي فالور هاد لي موداليتي كلهم متدكسين اوتور دو لا موين، قريبين لا موين دو كيلكو سورت، يعني قريبين لا موين. حنا ما نكثروش الهضره بزاف، قريبين لا موين شويه، اوكي قريبين لا موين. المهم دو كيلكو سورت، نقال دو كيلكو سورت، اوكي. اذا نورمالمون خاصني نهضر على لا موين ناقص لي كارتيب لا موين زائد لي كارتيب اللي حسبنا سيغما، ولا ناقص 2 فوا لي كارتيب زائد 2 فوا لي كارتيب. هادشي غادي تشوفوه من بعد، اوكي. حنا غادي نختصر الموضوع، غادي نقول لك بان لي فالور خاصهم يكونوا متدكسين اوتور دو لا موين، قريبين لا موين. اذا كيفاش غادي نمشيو نديروها؟ كنمشي كنحسبوا لو كوفيسيون دو فارياسيون، كوفيسيون دو فارياسيون. اللي ما عرفوش يمشي يشوف معنا الفيديو اللي كان dans البارتي 6. كوفيسيون دو فارياسيون شنو كتساوي؟ كوفيسيون دو فارياسيون كنقسم لا موين، نقسم على شنو؟ نقسم على لي كارتيب، اوكي. لا موين نقسم على لي كارتيب. خاص هاد لا موين نقسم على لي كارتيب خاصها تكون في الاخر نضربها في 100 باش تعطيني شي حاجه بالبورسونتاج، خاصها تكون اكثر من 50%، اكثر من 40% مثلا، اوكي كمثال. صافي خاصها تكون اكثر من 40، اكثر من 50%. كل ما كانت عاليه كل ما غادي تكون عندي العينه الاحصائيه ديالي غادي تكون هوموجين. كل ما كانت عاليه في البورسونتاج كل ما غادي تكون عندي العينه الاحصائيه بلوز هوموجين. خلاص الا كانت كتساوي 20% 25% 30% تما كنقولوا بان ني با هوموجين. صافي ني با هوموجين. اذا فوالا غادي نختصر نحبس غير في هذه النقطه هذه فقط. بارك صافي. باش لقيتي شي سؤال واش العينه الاحصائيه واش ليتود ستاتيستيك ديالك واش لي هوموجين ولا ني با هوموجين، واش لي فالور واش لي موداليتي سون هوموجين، واش شنو غتمشي دير؟ ما تقولش هوموجين ني با هوموجين عند الله، لا كتمشي كتقول لو كوفيسيون دو فارياسيون ايغال لا موين سور لي كارتيب فوا 100 ايغال تحسبها، لقيتيها اكبر من 50% صافي العينه الاحصائيه الي هوموجين، اوكي. بمعنى 50% التحليل ديالها زعما بحال كتقول 50% من البوبولاسيون ديالك راه قريبه لا موين مثلا كمثال. صافي الا لقيتي 75% مثلا الفوق، اذا 75% قريبين لا موين. اما الا لقيتي غير 15 20%، اذا 15 ولا 20% هي اللي قريبه من البوبولاسيون، هي اللي قريبه من هذوك لي فالور ديالك، هما اللي قريبين لا موين. اذا عدد قليل اللي قريب لا موين، حتى ما باقيش سون ديسبيرسي. هادشي علاش كنقول بان ني با هوموجين. اذا انا نحبس هنا. فيديو بروشان غادي نشوفوا هاد ليكزارسيس 2 حتى هو نفس الشيء، غادي نديرو تحليليه وغادي نزيدو شي حوايج هنا. صافي نزيدو شي حاجه جديده بالنسبه لينا هنا في لابارتي 8. هادي لابارتي 7. اذا لابارتي 8 او ريفوار.